بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله غندير كسكسو في الطبيعة، وبغيت نشاركو معكم الطبيعة غزالة ما شاء الله، واحد القصرية في الطبيعة. شوفوا الطبيعة كي تتبان، ما شهيتكم فيها ما شاء الله. بسم الله. دابا غندوز المقادير ديال الكسكسو ديالي. عندي هنا القرعة خضراء، عندي القرعة الحمراء، وعندي الربيع، خيزو، مطيشه، والفول، اللفت الابيض واللفت الصفر، وعندي هنا العطريه والزيت والملحه. هنا عندي زيت البلدية، زيت الزيتون باش نديرها الباتاز، وهذه زيت المائدة باش نديرها في البرمة. وعندي هنا الكانون والبرمه، جوج برمات جبت هذه، ولكن عندها هاد لي ديدات ديال البلاستيك غيتحرقوا بالعافية، وانا نرجع جبت الاخرى. وعندي هنا الدجاج. بسم الله. غنجيب هاد البرمة ديال العافية غندير فيها الدجاج. بسم الله. وغنزيد الملحة، الملحة على حسب الذوق، راه واحد الطبيعة كاينه هنا ما شهيتكم فيها. وغندير الخرقوم، خرقوم عود، الخرقوم البلدي ما كنديرش الملون. وغندير شوية الفلفله حمراء غير شوية، وندير البزار غير شوية البزار، كنهز غير بالموس، ما عنديش هنا معلقه ما جبتهاش من الدار، راه كاينه غير حدا داري، هاد الطبيعة راه كاينه حدا الدار. وغنزيد الزيت، زيت المائدة، ونحرك ونحطها فوق هاد الكانون. وها العافية درت فيها العواد ودرت فيها القشور ديال الاركان. وغنرجع نقطع الخضرة. بسم الله. ها هي البرمة ديالي غادي تقلى ان شاء الله. شوفوا الطبيعة ما شاء الله، هذه تحت واحدة ركانه زوينة تبارك الله وكبيره ودايره الضليل زوين. وهنا عندي الماء في البواده، واحد الكليب باغي ياكل حتى هو، عس جالس معانا. وها هي الخضرة من بعد ما قطعتها ومن بعد ما تقلت ليا البرمة، لما طيبته. الخضرة غسلتها ونقيتها، ها هي درتها في البرمة دابا. وغنصايب بداز، راه فورت بداز هنا في الطبيعة، راه كيجي زوين ما شاء الله. شفتوه شاده التليفون بيد وحده وكنصايب بيد وحده. شوفوا بداز تبارك الله. بداز هو الدقيق ديال الذرة، ماشي البلبوله ديال الذرة، راه الدقيق ديال الذرة ماشي البلبوله. الدقيق راه كيجي زوين، غير ما تكثروش ليه الماء في الاول. دابا غنديرو في الكسكاس، هو كيفور وانا كنزيد، حيت ما كاينش اللي يشد ليا التليفون تنجمع بداز كامل في الكسكاس. ها هو دابا كيفور، وديك البلاستيكه راه دابت على البرمة، كتبان لكم دوك الخطوطه بيضين، راه البلاستيكه هذيك. دابا غنزل بداز. شوفوا الطبيعة تبارك الله غزاله، اركان والربيع ما شاء الله، منظر غزال ما شاء الله، وريحه بداز طالعه عاطيه ما شاء الله، ريحه غزاله كتشهي. شوفوا العافية راه عطا الله العواد، عند كل شيء الشجار يابسين، اللوز والزيتون والكرم كل شيء يابس. دابا غنزل هاد بداز في القصريه وغادي نرشو بالماء. ها هي البرمة كطيب، ومطيشه راه طيبتها. غنرش دابا بداز ونحركو، راه براد شوية حيت خليته تصايبت مطيشه. وغنحركو بحال هكا، نحلو. نحلو بالماء، من بعد ندير ليه زيت الزيتون والملحه ونردو يفور. وإلا بغيتو السير ديال بداز يجيكم زوين، ما تكتروش الماء في الاول تا يطيب ونزلوه وديروا الماء تيشبع الماء ديك الساعه. هاني شبعتو الماء ودرت ليه الزيت والملحه ورديتو للكسكاس. راه كنفوروه غير جوج مرات، ماشي بحال الكسكسو. السميده كنديروا ليها 3 تفويرات، وبداز كنديروا غير جوج تفويرات هي والبلبوله، وراه كتجي واعره. وبداز كيبغي مطيشه تكون كثيرة والخضره جديده، راه كيجي بداز واعر. واكثريه كيجي معاه لحم الراس، اللي كياكل لحم الراس كيجي مع بداز هو والتقليه. انا دابا درتو بالدجاج. ها الكسكاس عامر تبارك الله، راه ضعف الحجم ديال داك بداز. شوفوا تبارك الله بداز في الطبيعة غزاله ما شاء الله، ما شهيتكم فيها. راه الدنيا زوينة هاد العام غزاله، ولكن ماشي الربيع ديال السنوات الفايته كيكون الربيع زوين وكثير. دابا لا، راه عندي واحد الطاجين كنت درتو هنا في الطبيعة والشتاء والربيع كثير. عندي داك الفيديو ما عرفت واش درتو في 2020 ولا 2021. زوين. وها هو بداز ديالي دابا كنسكيه، وها المريقه خاطره تبارك الله ما شهيتكم فيه. شوفوا تبارك الله، راه ما كاينش اللي شد ليا التليفون، شاداه بيد وحده وكنسكي. شوفوا تبارك الله المريقه خاطره. والسير ديال بداز الا بغيتي يجيكم بداز زوين سقيوه وهو سخون، ما تبردوش وتسقيوه، راه ما كيخرج منه الماء، ما كيشربش. بداز كيبغيو يكون سخون، روحوه في الكسكاس، ديروا الزبدة ولا الزيت ولا السمن ولا اللي غديروا ديروه في الكسكاس وحركوه ونزلوه في القصري وسقيوه بحال هكا. الا درتو هاد الطريقة راه ما تشبعوش من بداز وما تستغناوش عليه، واصلا بداز راه صحي. وهو دابا بداز ديالي كنسكيه، من بعد غادي نحولو لهيه حدا الشجيرات. وها هو دابا جبتو هنا حدا اركان والربيع. كنتمنى يعجبكم، ديروا لي j'aime، تشاركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي فضلا وليس امر. والناس الجداد اللي انضموا لقناتي مرحبا بكم 100,000 مرحبا، والناس القدام دار داركم لهلا يخطيكم عليا. وكنهديكم هاد القصريه ديال البداز في الطبيعة، اللي كياكل بداز واللي ما كيعجبوش كنهدي لك هاد الطبيعة وهاد الورد.